اسهل الحالات اللي ممكن نتعامل معاها في تغيير شكل الجسم هو لو انتي مليانة كلك على بعضك وبتحاولي تخسي، او لو انتي رفيعة كلك على بعضك وبتحاولي تزيدي. لكن في حالة وهي اسمها السكيني فات. السكيني فات دي انت بتكوني كل جسمك رفيع بس عندك بطن او عوامة، يعني بطن بالجناب بتاعت البطن فيها دهون. هنا بقى بيكون حلها صعب شوية، لان انت محتاجة تزيدي في نفس الوقت محتاجة تقللي شكل بطنك او حجم بطنك. وهعرفك احنا ممكن نعمل ده ازاي. بيحصل، مش مستحيل، بس بياخد وقت شوية. لان انا ببني كتلة عضلية في نفس الوقت بنزل من الدهون، ودهون البطن مش زي اي دهون. دهون البطن من ارخم الدهون اللي بتتكون في الجسم كله. فتعالى اقول لك بقى ازاي. هاخدها معاكم كده واحده واحده، وهنتكلم بالتفصيل ازاي تطبقي الكام حاجه اللي انا هقولها لكم دلوقتي. هقول لكم الاول ايه الخطوات اللي هنمشي عليها، وبعد كده هقول لكم تطبقوا الخطوات دي ازاي. اول حاجه، مادام عندك دهون في منطقه البطن حتى لو كنتي رفيعه فاعرفي ان في مقاومه انسولين. وش ما تستنيش تقولي طب هروح احلل عشان اعرف. مقاومة الانسولين ملهاش تحليل، والتحليل المنتشر اللي بيقولوا عليه ان هو بيقيس مقاومة الانسولين دي معلومة مش صح، وابحثي واعرفي بنفسك. مفيش تحليل بيبين مقاومة الانسولين بشكل مباشر، ولكن اهم علامة تعرفك انك عندك مقاومة انسولين او لا هي البطن. في بطن يبقى تعاملي على ان في مقاومة انسولين. تاني حاجة، مفروض ان انا عندي نحافة وعايزة ازيد في وزني، فطبيعي هعمل ايه؟ هحسب سعراتي وهزود عليها سعرات. بس هنا مش هنزود بال 500 وال 600 سعر. ليه؟ لان انا لو طلعت سعراتي كده فجأة بطني هتكبر. لاني طبيعي مع زيادة الكتلة العضلية في شوية دهون هيتخزنوا. طبيعي عمرك ما تعرفي تزودي كتلة عضلية لوحدها بس من غير دهون خالص، دي حاجة مستحيلة تحصل. فطبيعي هيحصل زيادة دهون. فلو طلعت سعراتي كلها فجأة كده، او طلعت سعرات كتير فجأة كده، طبيعي بطنك هتزيد اكتر. جسمك هيزيد وكل حاجة، بس بطنك هتزيد اكتر. فعشان احنا مش عايزين كده هنزود سعرات عشان وزننا يزيد شوية ونبني كتلة عضلية، ولكن مش هتبقى سعرات كتير. يعني اقصى حاجة 200 300 سعر حراري هنزودهم على سعرات ثبتنا. الكالوريز بقى اللي انا حسبتها دي هاخدها عن طريق دايت الصيام المتقطع. ليه الصيام المتقطع؟ عشان انا عندي مقاومة انسولين. خلينا متفقين، او احنا اوريدي متفقين ان الصيام المتقطع في حد ذاته مش دايت، هو طريقة لتنظيم الاكل. فما حد يقول لي ايه ده صيام متقطع يعني انا هخس؟ لا، انا هرتب اكلي بناء على مدرسة الهرمونال ابروتش في نظام الصيام المتقطع. كده انا عرفت انا هعمل ايه في الاكل. هعمل ايه بقى في التمرين؟ آه بصي، مادام انتي بتحاولي تزودي وزنك وعايزه تكبري شكل جسمك، هما نظامين في التمرين ملهمش تالت: البي بي ال او البوش بول ليج، والبرو سبلات اللي هو كل مره عضله. اي حاجه انا بطني فيها دهون، فانا محتاجه ايه عشان احرق الدهون؟ الكارديو. طب هعمل كارديو كل يوم؟ لا. هعمل كارديو كتير؟ لا، هي مره واحده بس في الاسبوع، عشان اساعد ان الدهون دي تنزل مره واحده بس في الاسبوع. لو انت حاسبه سعراتك صح المره دي ما تخافيش، مش هتخسسك ولا حاجه. تعالي بقى اقولك تعملي ايه بالتفصيل الممل تحسبي بيها حسبتك. اول حاجه هدخل على موقع اسمه كالوري كالكوليتر، هسيب لكم اللينك بتاعه تحت في الديسكريبشن. احط وزني وسني وطولي والمجهود اللي انا بعمله على مدار اليوم، وهتمرن كام مره في اليوم. وهو بيحسب لك سعرات ثباتك وسعرات نزول وزنك، ما بيحسبش سعرات زياده الوزن، لان دي بتبقى حاجه زي ما انت عايزه. شوفي انت عايزه تزودي كام سعر حراري براحتك. فهو هيحسب لك سعرات ثباتك، هتلاقيها اول رقم اسمه مينتننس كالوريز او سعرات الثبات. ولنفرض ان انت الرقم ده طلع 1500 سعرة حرارية، دي سعرات ثباتك. طب انا عشان ازيد في الوزن هحتاج ايه؟ هحتاج، قلنا هنزود من 200 ل 300 سعر حراري. يبقى انا هاخد كام سعر حراري في اليوم؟ هاخد 1800 مثلا، هناخد 300 سعر حراري، يبقى 1800 سعر حراري في اليوم. انا كده حسبت سعراتي اللي انا هاخدها في اليوم عشان ازود وزني. هاخدها ازاي؟ احنا اتفقنا ان انا كده عندي مقاومة انسولين، وعشان انا عندي مقاومة انسولين هاخد السعرات الحرارية بتاعتي عن طريق
تنظيم الاكل بتاع ايه الصيام المتقطع. فاركني سعراتك دلوقتي وتعالي اقولك احنا هناكل ازاي على مدار اليوم. اول حاجه هتاخري فطارك ساعه لساعتين او ل3 ساعات كمان، وبعد كده تبداي باول وجبه اللي احنا لسه معرفناش ايه هي. استني. بعد كده هتبداي باول وجبه، بعد كده هتستني لميعاد الوجبه التانية. هل هيبقى له ميعاد معين؟ لا، لما تجوعي هتاكلي. ولنفرض ان انت ما بتجوعيش، انت واحده رفيعه، والرفيعين ما بيجوعوش دايما. المشكله الاساسيه احنا ما بنجوعش، ما بنحسش ان احنا جعانين. طيب ولنفرض ان انت ما بتجوعيش، هنا هنحط ميعاد معين للاكل، وحتى لو مش جعانه هناخده. احنا هناخد من الاخر كده من غير رغي كتير 3 وجبات: فطار او الوجبه الاولى، والوجبه الثانيه اللي هي في نص اليوم، واخر وجبه وهتكون ثابته وهي سموزي الشوفان، وهقول لكم ليه. ساعتين ل3 ساعات اول ما اصحى لحد اول وجبه مش هاكل فيهم وهشرب ميه بس. ما بين الوجبات هما 3 وجبات، ما بين الوجبات ميه بس، مش هاخد سناكس. مش معنى ان انا عايزه ازود وزني ان انا هاخد سناكس وكل شويه رايحه بتفاحه وجايه بموزه واصلا انا عايزه اتخن. مفيش حاجه اسمها كده، لان انت اوريدي لو عملتي كده انت هيجي عليكي ميعاد الاكل انت مش تبقى عارفه تاكلي اصلا، ونفسك هتبقى مسدوده. فاحنا ما كسبناش حاجه، يعني كسبنا الصلاه على النبي، ما كسبناش اي حاجه. ف هنصحى من النوم، هنسيب 3 4 ساعتين 3 كفايه، ساعتين 3، بعد كده تاخدي اول وجبه، بعد كده هتصومي تشربي ميه بس لحد ميعاد الوجبه الثانيه، بعد كده هتصومي وهتشربي ميه بس لحد ميعاد الوجبه الاخيره، وبعد ما تاخدي الوجبه الاخيره هتصومي وتشربي ميه بس لحد ما تنامي. ولا اسهل ولا اروع. طيب كده انا عرفت انا هاخد السعرات بتاعتي على مدار اليوم عامله ازاي. هنقسم السعرات بتاعتنا على 3 وجبات. خلي بالك ان مشروب الشوفان ده لوحده ممكن ياخد له 1000 سعر حراري عادي، فانتي الباقي سهل ان انتي تقسميه على وجبات، مش هتحسي بازمه. فدلوقتي انا معايا 1800 سعر حراري، قسمناهم على 3 وجبات، وعرفنا هناخد ال3 وجبات على مدار اليوم ازاي. اتفقنا؟ خلي بالك هسيب لك دايت في الديسكربشن تحت متقسم فيه سعرات 1800 سعر حراري متقسمه لوجبات على مدار اليوم بمواعيد الاكل. فانزلي في الديسكربشن. عرفنا الاكل عامل ازاي. التمرين بقى، افضل تمرين لاي حد بيحاول يزود وزنه هو نظام التمرين البرو سبليت او البي بي ال اللي هو البوش بول ليج. والبوش بول ليج افضل كتير من البرو سبليت، لان البوش بول ليج بيخليكي تعدي على العضله مرتين في الاسبوع. والابر بادي بس يعني الابر بادي بحسه انه اكتر للناس اللي بتحاول تخس، في مجهود اكتر، في مجموعه عضلات كتير بتشتغل مع بعض في يوم الابر بادي، فبيحرق سعرات اكتر شويه من البوش بول ليج. فاحنا خلينا في البوش بول ليج عشان نقدر نظبط شده التمرين، ما يبقاش محتاجين نمرن عضلات كتير في يوم واحد فنحرق سعرات كتير. لا، البوش بول ليج هو عضلتين 3 في اليوم، وعضله كبيره اساسيه وعضلتين 3 صغيرين معاها. هنتمرن بوش ومع البوش كور، هنتمرن بول ومع البول جلوتس، وهنتمرن لج واللج معاها جلوتس، وهنريبيت. يعني هنتمرن 6 ايام في الاسبوع وهنريح يوم في الاسبوع. يوم بقى ده ممكن يا اما نمشي فيه ساعة، يا اما نريحه خالص ونحط يوم كارديو او تمرينة هيد كارديو بعد اي تمرينة انت حاسة انك مش تعبانة فيها. يعني زي مثلا انت تمرينة البوش والكور مش هتبقي تعبانة فيها قوي، فممكن تاخدي بعديها 20 دقيقة هيد كارديو مرة واحدة بس في الاسبوع. احنا كده كده نتمرن بوش وكور مرتين في الاسبوع، فمرة واحدة بس فيهم اللي هناخد معاها تمرينة كارديو هيد كارديو مدة 20 دقيقة. طيب انا كده عرفتك احنا هنعمل ايه بالتفصيل الممل. تعالي بقى اقولك على بلان كاملة تعمليها بالدايت بالتمرين وعد الجمال. اكتبوا لي اسئلتكم في الكومنتس، لو عايزين تسالوا في اي حاجه اكتبوا اسئلتكم في الكومنتس وانا هرد عليكم على طول. وما تنسوش تعملوا لي سبسكرايب عشان تشوفوا كل الفيديوز الجديده. ولو ما تعرفونيش انا كابتن داليا، مدرب معتمد من نسم ومن ICSA واخصائيه تغذيه رياضيين. وباي باي.